متأكد ان هو عندما اثار العلم هو لا يريد ان يبكي على العلم، لكنه كان يريد في مشهد تمثيلي رديء جدا ان هو يستنزف او يجد شعور او صدى. هذا مرفوض، مشاعر، هذا مرفوض. بيلعب على المشاعر. كرامه يعني الشعب الجزائري موجوده من كرامتنا، احنا لم نهان احد يعني بص، ده مسلمات ومش القياده هناك برضو ده هم نظام سياسي لهم ارتضوه او لا يرتضوه. مصر وشعب مصر وقياده مصر احنا اللي نتكلم واحنا نقول. اذا كان من يريد أن يتكلم في حق مصر عليه أن يدفع الثمن ويتحمل المسؤولية لا مساس، والواحد مش هيسكت، كل واحد في مكانه. شكرا استاذ كمال عامر، نائب رئيس تحرير جريده ومجله روزا اليوسف. اشكرك يا استاذ كمال. اشكرك يا خالد، والحمد لله على السلامه من قطر. اشكرك واشكر المشاهدين حبايبك. طيب عايزين نقول كلمه اخيره. في قرار هيحصل عن بطوله مصر والجزائر، ومهما كانت العقوبات مش فارقه. احنا كره قدم، يعني احنا بقى لنا 24 سنه مش كاس عالم، طلعنا ماتشين بره احنا كسبنا بره وبنتعادل جوه. اتفضل. ضيف كمان لسمير زاهر نداء لا اعتذار، تقبل اي قرار الاتحاد الدولي. 100,000 دولار هنزل دلوقتي ونلمهم لك، بلاش قله قيمه. وما تحاولش في كل الاعلام وبتاع وتدي عايزين اعتذار وهم لا وبتاع، ولا اعتذار ولا حاجه. خلاص ده المهندس هاني بوريده اللي بيمسك الموضوع ده. خلي كابتن هاني بوريده كفايه بقى. كفايه خليه يتمتع بمنصبه هناك، مش عايزين ندخل في تفاصيل لانه كان احد اسباب الازمه. لو سمحت مش عايزين ندخل في تفاصيل. على المهندس هاني بوريده في حاجه اسمها كرامه المصريين، زي ما هم هناك كرامه الجزائريين، وانا اشكرهم ان هم بيدافعوا عن كرامه الجزائريين. لا اعتذار لا حكومه ولا اتحاد كوره. 100,000 دولار هنلمهم، وانا نازل انا هدفع منهم 10,000 دولار. العمليه مش شكرا يا استاذ كمال. اشكرك. نروح اللي بيحافظوا على كرامه المصريين، وبكره هتكون حلقه جديده من راديو. بشكر عفيفي مخرجنا المميز، بشكر شادي عيسى وعبد الحميد الشربيني، بشكر محمد عطيه وعماد علي، وبشكر دائما واخيرا اسامه خليل رئيس التحرير. غدا حلقه جديده من رياضه اليوم. ما بقاش عندي